طب يا مستر لو الدالة معرفة على أكتر من قاعدة زي اللي كانت جاية في 2004 س و2 ناقص س وكل واحدة قصادها، أنت ما عليك إلا البوصلة المطلوب، عايز لام س أقل من النص. النص بين الصفر وبين الواحد صح؟ حتى أنا بينتها لك على الرسمة أهي، الصفر بين النص وبين الواحد، يعني أنت تجيب التكامل من الصفر لعند النص بس كده بس كده. تعال نجيب علامة التكامل، أدي علامة التكامل، هنكتب الإكس بتاعتنا، لا دي مش تكامل يا مستر، هنضغط على علامة التكامل أهي، وبعدين هنضغط على أدي ألفا مع فتحة القوس، أدي الإكس، نجيب حدود التكامل من صفر، أدي الصفر، واطلع فوق 5/10، يا ريت تعملها 5/10 اللي هي نص اللي هي 5/10 كده، بس قولها يساوي، تطلع كام يا مستر؟ تطلع توم، الإجابة أهي، توم ده أهي أهي. طيب بعد كده عايزين المساحة من كام لكام؟ من النص راحت فين؟ من النص لواحد ونص، خلي بالك النص بين الصفر وبين الواحد، والواحد ونص بين الواحد وبين الاتنين، حتى بنتها لك على الرسمة اهي، النص لعند الواحد وبعدين زائد تكامل تاني من واحد لعند الواحد ونص، كده انت بتجيب التكامل او المساحة من النص لعند الواحد ونص، يبقى هنعمل تكاملين، التكامل الاولاني علامة التكامل وبعدين الدالة بتاعتي كانت اكس اهي اللي هي دي، وبعدين هنكتب حدود التكامل، قلنا من كام لكام؟ من النص لعند الواحد، يعني هنكتب تحت نص اللي هي 5/10، اهدى اهدى، هات علامة تحت ادي كده 5/10، واطلع فوق اكتب الواحد. خلاص دي المساحة الأولى، وبعدين هنجيب المساحة التانية نكتب زائد وعلامة تكامل تانية، وهناخد من فين لفين يا مستر؟ هناخد من واحد لعند واحد ونص، كده هجيب المساحة كلها على بعضها. هنكتب هنا من واحد، لا أنت لسه مش كاتب الدالة، الدالة كانت عبارة عن كام يا عمي؟ 2 ناقص إكس، أدي 2 ناقص ادي الاكس. حدود تكاملنا كانت قلنا من كام؟ من واحد الى واحد ونص، يعني 1/5 بس، وقول له يساوي كام يا عمي؟ 3/4، والاجابه 3/4 اهي. يبقى لو جاب لك داله كثافه معرفه لاكتر من قاعده، انت ما عليك بس اللي تحدد النص بين الصفر والواحد. طب من واحد ونص او من نص لواحد ونص، من النص لواحد ونص مقسومه دالتين، يعني من نص لواحد دي تكامل، ومن واحد لواحد ونص تكامل، كده بتجيب المساحة من النص لعند الواحد ونص، والمساحة زي ما انت شوف طلعت 3/4. اشوفكم في فيديو اخر تالتة ثانوي.